الخاطفين التسعة دول بقى يقال اللي هم عاشوا بعد كده في كوريا الشمالية. طبعا عاشوا ازاي؟ السلطات في كوريا الشمالية اعتقلتهم، قتلتهم، عدمتهم، عملت معاهم ايه؟ طبعا الكلام ده ما كانش معروف، لان كوريا الشمالية وما زالت دولة لغز محدش يعرف عنها حاجة، ولا زمان ولا دلوقتي. فطبعا في الوقت ده محدش قدر يتوصل ايه اللي حصل للتسع خاطفين دول، بس هم نزلوا في مطار كوريا الشمالية وعاشوا هناك في كوريا الشمالية. وكانت الحادثة دي حادثة غريبة جدا، وكان فيها كمية دهاء من السلطات في كوريا الجنوبية وفي اليابان، بس للأسف اللي بوظها إن الدهاء بتاعهم والذكاء ما كملش للآخر. لو كان كمل للآخر كان ممكن الخاطفين صدقوا اللي هم في مطار كوريا الشمالية، وكانوا فعلا فتحوا باب الطيارة ونزلوا وسلموا نفسهم.